سلام البنات، سمحوا لي بزاف حبيبات ديالي، كنت صورت لكم مي ما عرفتش واش مسحت المقطع الاولي اللي كنت كنقول لكم باللي انا ماشيه للطبيب ديال سام البيدياتر ديالو هذا. المهم مشى لي ديك المقطع، مي غادي نخليكم مع التتمه وصافي. هذا ما كان، والله الا سمحوا لي وصافي البنات. يلا خلق كان عنده وقيله شهر وقيله. فوالا من ديك الساعه وخديت الغونديفو معاها باش تعطيها له باش دير له اول فاكسان. في الاول كانوا بزاف اللي نصحوني نمشي لديك ديمي ولا اويمي كي سميتو يا ربي، واحد الحاجه اللي غراتوي زعما كتمشي كدوزي بيدياتر ما كتخلصيش. بي اومي بيمي جو كخوا، الا ما خفت نكذب على البنات صافي دوز ماما شي بيمي جو كخوا. ايوا مشيت لتما، بقيت معاطله. المهم كانوا النساء بزاف، الدراري صغار بزاف. المهم واحد الحاجه غير صغيره هنا في مونتلاجولي، ماشي شي حاجه كبيره. معطله والبيبي صغير كان باقي ما عندوش الفاكسان. يلا خلاق ومع النجوم مع هذا وكسميتو يقدر يمرض وبزاف د الحاجات. من بعد مني دخلت بعد عناء طويل، دخلت شافتو. المهم بدلت لي بعدا الحليب كان حاشاكم كان كيدير لا دياغي بزاف. لا يا ربي كان العكس، ما كيديرش كاع نهائيا. ابخي قالت لي بدلي له الماء، كنت كندير له ديك الماء ديال ايفيون اللي كانوا غاليين زعما الغوز عارفاهم ديال الدري صغار. وقالت لي نو هذوك ما كيجوش معاهم، ديري له غير كريستالين بحال هذوك اللي كنشربوا حنايا. شوفوا اسلام، شوفوا. Non, non, pas ici, là-bas, là-bas, il y a le fauteuil, il y a 3 fauteuils, allez, va là-bas. Ici, il n'y a pas de place. Ok. المهم تحس ici, il n'y a pas de place, maman, arrête. المهم en tout cas مشيت تما وباش يديروا له الفاكسين عطاوني الغونديفو من بعد 3 موا يدي. عاد لقى بلاصه، عاد بوتيتر لقى بلاصه باش يدير الفاكسين ويكون صام عنده 3 شهور ولا شي حاجه. وما نقدرش ندير لي سونتر كوميرسيال وانا كنت كنخرج بزاف. كانت معايا ماما، كان معايا خويا، كنت كنخرج وكنت كنمشي عند العائله. كان كيستناني السبوع يعني باش نجمعوا العائله وكلشي. والهوا ديالنا شي مريض بالروح شي مريض بهادي، كل واحد يعني ما يمكنليش انا الدري نبقى نبروتيجيه من عباد الله ولا نبقى نبروتيجيه من لا فامي ديالو ونبقى نخليه. حيت كيقولوا لك ما تخليش مع الناس بزاف والنفس بزاف. وي tu veux Winnie? C'est pas Winnie, c'est ours. قلت لكم هذا هو المشكل وصافي. وداك الساعه قلت لي ماشي مشكل، غادي نمشي ناخذ لو بيدياتر بريفي. حيت سي با ايفيدو كل ما نبغي ندير له فاكسين نستنى انا 3 شهور 4 شهور 5 شهور 6 شهور. الوغ مشيت خديت رونديفو مع هادي. هو صراحه كان واحد الدكتور اخر اللي فرنسي. من بعد مني جينا لقينا مراه، يعني كان هو راجل. ملي لقينا مراه قالت لنا بلي انا زعما كان غومبلاسي وهادي وعندها واحد لاكسون ديال ار. هي يا اما تكون اسبانيوليه يا اما شي ايطاليانو ولا شي لعيبه بحال هكا طليانيه. المهم واحد الظرافات وهي اللي متبعه معاه. ودابا صافي تبدلات، هي اللي بقات، يعني هي اللي بقات. كنت زعما كنت كنقول يا ربي بقات سبحان الله بقات. يعني سميتها دينو شي حاجه. المهم واعره البنات، راه هي الا بغيتو تعرفوا فين هي. بالنسبه لهي كترخص على ديك الدكتور. ملي كنت كنجي نهار الاول كنت كنخلصها 55 اورو. فريمون كنت كنخلصها 55 اورو في اي حصه جبت فيها سام. ومن بعد مني دارت بغيتها بحال نقصت لنا ولا ما فهمتش شنو قالت لي ديك النهار. قالت لي غادي ندير لكم بون بري وهذا. وحسبت لنا دابا هذه اون فوا اللي جينا عندها ولقيناها هي اللي انستالات زعما هاد الشهرين اللي فاتوا. حسبت لنا 25 اورو وما عرفتش دابا شحال تحسب لي، واش 25 ولا هي ديك النهار ولا نرد عليكم من بعد نتوكا. المهم الا رخصت بحال هكا لطولمون زعما مخيره فريمون مخيره. يعني رخصت على الدكتور اللي كان هنايا اللي كانت كتغومبلاصي. فوالا وظريفه هي اللي نصحتني نعطي له وصاي سامتو في بوكو دبغوي. هي اللي نصحتني نعطي له لسام الماكله في 4 شهور. قالت لي بقى تذوقيه الماكله. اما اللي زوج كيقولوا لك نو انتردي من 6 شهور فوق. صراحه عطيت له في 4 شهور كلفني الماكله وكياكل. ما عندي حتى شي مشكله معاه تبارك الله في الماكله. تبارك الله والصلاه عندي كياكل لي ما عنديش المشكله نهائيا في الماكله فريمون. لا في الحليب ديالو الصباح لا والو. شويه ملي كان صغير ما كانش كيقبل لي بعض المرات الحليب، بدلته له نصحتني نبدلو له وهذه. وقالت لي بقى تبدل له من تما 6 شهور على ما يتولف ديك المذاق وما يبغيش ولف له. مي كان صعيب عليه هذاك البودر، كان كيكون قاصح شويه. مي ابخي مني دابا كاينين دابا لاج ديالو كبير وكاين ديك الحليب الاخر كيجي حلو كيعجب له بزاف. صافي هذا ما كان. المهم انتوكا هاد الطبيبه هذه خطيره. فين جات في كلينيك دولاك، سميتو دولاك ياك، راه في حدا الفوغي. فين كاين لاسين في مونت لاجولي. فين كاين لاسين راه تما ديك كلينيك هكا كيتحسب على مونت لاجولي كيتحسب في فالفوغي. فوالا حدا لا بيسين وقيله هنايا هاد جوايه لا بيسين. صافي هادشي اللي بغيت نقول لكم وسولوا عليها. راه هي اللي هنايا واقيله بيدياتر الدراري صغار خطيره والظرافات زعما فريمون كتعطيك الوقت كتوقعي معاها. على داكشي كنتعطلوا. صافي
صافي هذا ما كان. بونجور. صافي هذا ما كان البنات. المهم غادي نرجع معكم من بعد البنات. المهم انا خرجت من البيدياتر دوزاتو كلشي هو هذا كلشي مزيان غير بالنسبه للثقل ديالو حيت هو تبارك الله ثقيل. قالت لي زعما واش كيعذبك بزاف؟ قلت لها راه كيعذبني صراحه الثقل ديالو واخا هو ما بايناش فيه راه غليظ ولا شي حاجه مي الثقل ديالو تبارك الله ثقيل. الوغ قالت لي شوف قلت لها انا كنخاف زعما يرجع غليظ ولا يكون عنده لي زورمون هكا بحال باباه ويكون عنده القابليه يغلط بزاف مثلا. قالت لي الا بغيتي تحيدي الشك ديالك وهذا عطاتني واحد لاكارت فيزيت ديال واحد الطبيب اللي كيتبع مع الدري كيتبع معاكم فات كيقول لك زعما كيفاش كتوكليه شنو كتعطيه كيف المقدار اللي كتعطيه وهذه. حيت انا دابا ما كنديرلوش الماكله ديالو سبيسيال ليلو هذه قطعتها كان في عمرو باقي عام وشي حاجه مني ما بقيتش كنعطيه الماكله ديالو باغ بوحديتو. ديما سامتو لا في طومبي بقاتو ديما كندير الماكله انا وكنعطيه معانا يعني اي حاجه كناكلوها كياكلها معنا اي حاجه كناكلوها كياكلها معنا صافي من غير مني كنخرجوا بزاف على برا كياكل الماكله الزنقه بزاف. الوغ انا بغيت ناخذ معاه الغونديفو باش نقول له زعما باش ينصحني شنو نبقى نعطيه المقدار اللي غادي نعطيه وفي نفس الوقت بغيت نشوف واش غادي يضعف شويه او لا يعني واش غادي يعطيني مفعول او لا بعدا ما يزيدش كيلو في كل شهر يعني يزيد مثلا ديك هذاك الغرامات وصافي في كل شهر يعني ماشي كيلو كله باش هكا ما يكونش عنده واحد الميزان اللي كبير بزاف في لاج ديالو اللي هو صغير وغادي بزاف د الحاجات يعني يا اما يكون ينتقلوا ولا اي حاجه. هي راه شافت معاه كلشي تبارك الله في المشيه ديالو ولا الجري ولا كيلعب يعني ما عندوش مشكل في هذا الشيء نهائيا. مي بور لانستو باغا نتبع معاه من دابا زعما باش ما يكونش عنده مشكل من هنا 9 سنين ولا 8 سنين اولا مشكل ديال لا سونطي ولا شي حاجه بحال هكا. اي وحده شكات تحيد الشك ديالها. اون توكا عطاتني ديك الكارت فيزيت ديال الطبيب راه هي هنايا حدا قالت لي اون فاس ديالها هي هنا في نفس الكلينيك اللي كنت فيه هو هذا كلينيك نشوفوا شي بان لكم بحال هكا سميتو سونتر ميديكو سوسيال دو لاك فوالا هو هذا. صافي البنات المهم انا غادي نعيط له لداك الميدسا باش ناخذ معاه الغونديفو مني نمشي نشوف واش زعما من الماكله اللي كان كياكل ولا كونتيتي وبزاف د الحاجات. المهم راكم عارفين صافي ان شاء الله يكون خير وغادي نتبع معاه هاد المده كامله نتبع النصائح ديالو كلشي وناخذ الغونديفو مع الطبيبه. عطاتني دابا حتى للصيف قالت لي حتى قبل ما نخرجوا فاكونس زعما قبل جويي قالت لي جويي ولا قبل قالت لي ونوزنوا ونشوفوا داك الساعه لا ديفيرونس زعما في ديك واش كان الماكله اللي خاص ياكلها كيليبغيو زوينه. قالت لي ما تبقاش تعطيه من بين الماكله وماكله باسكو دي فوا كيجي عندي كيقول لي مامو سيل تو بلي بانان كنعطيها له يرجع عندي عاوتاني مامو سيل تو بلي كاروت كنعطيها له يعني ما تقدريش تقطعي له. مي هي وانتو قالت لي دابا مع الميزان ديالو هذا خاص كوميم تقطعي له داكشي تعطي له الماكله بكري وفوالا معاه هو ما كيبغيش ينعس بكري وكتعرفها هي حيت عنده هكاك يعني ليليرجي ديالو ولا كتقول لي الطاقه ديالو ما كيخرجهاش بزاف في الدار على داكشي ما كيجيش ينعس بكري. قالت لي اما لو كان عنده فين يلعب دابا وساعه يلعب ويعيا وهذا قالت لي تحكاو قالت لي شوفي غير ملي كديه الغوايه الكيت كتحطيه في الطوموبيل كينعس وسي فغي حيت هي دابا متبعه معايا كلشي يعني عارفه كلشي. صافي هذا هو البنات. المهم غادي نرجع للدار كنت غادي نمشي لماكدونالد صراحه ملي قالت لي هادشي صافي رجعت غوكوليت كنت غادي نمشي لماكدونالد ونديه يلعب في ماكدونالد ضمنت لا فيل تما واحد اللعبه كيلعبوا فيها الدراري وميمتو ناكلو تما. ودابا غادي نمشي بحال للدار. البارح كنت درت واحد الكغاطه مع الكوتليت هو بقى له الكوتليطه قسمتها له في النص ليلو قلت الغدا الا يتعشى بها ولا هذا. المهم ويسام غادي نعطيه ديك البطاطا مع ديك النص ديال الكوتليت اي سي بو بور لوي ويمشي ينعس وانا عاوتاني نشوف شنو غادي ندير شنو نوجد وهذا وراكم معايا وانتوكا يلا بقاو معايا البنات. صافي انا جيت للدار. المهم انا وصلت كنت كنهضر في التليفون على داكشي ما كملتش معكم. بالنسبه الثمن ديالها راه نسيت المره اللي فاتت قال لي مراد راه خدات 32 اورو باسكو كان مراد هو اللي خلصها ودابا هاد المره ملي مشيت شدت 32 اورو وكترجع لك لا سيكوريتي سوسيال 25 اورو جو كخوا ولو غير سي لا ميتويال يعني راه غومبورسي ماشي شي حاجه. هذا بالنسبه للثمن ديال البيدياتر. صافي البنات المهم ان شاء الله غادي ندي سامل ديك الطبيب خاصني غير ناخذ الغونديفو. جيت مزروبه كنت كنهضر مع حماتي او ميم طو كنت دزت على الراديو ديالي باش نجمعو كنت مشيت درت واحد الراديو على رجلي ايوا لقيتهم بقى لهم 15 مينوت وقلت ما عنديش الوقت خاصني نرجع لهم في العشيه. وبغيت نوري لكم الباص كي جا ما عرفتش واش تشوفوا مزيان انا ناخذ لكم هنا جيسبر يبان لكم مزيان هنا. المهم بحال هكا درت له الماء زعما كيبان بحال اللي حقيقي وانتم تقدروا تحطوا الورد حقيقي تقدروا تحطوا الورد عادي بحال هكا بحال اللي درت انا. ايوا وصافي جبرتوني هنايا كنجرب شويه ديك التيست ديال الفرونسي د ناسيوناليتي
خليته في النص فريمون جاني صعيب شويه. هادوك اللي كيكون لي جورناليست كيهضروا وانت كتسمعي وخاصك تعرفي عليهم كيهضروا وكاين الصداع موراهم، هادوك شويه جاوني صعاب. اما بلورديناتور لي كيستيو بلورديناتور كانوا ساهلين و اكري حتى هما شويه ساهلين، ولكن خاصك الوقت. ما عرفتش خاصني نتريني عليهم. يلاه اليوم بديت والغونديفو عندي 13 شهر جوج على لو تيست ناسيوناليتي. المهم دابا شنو غادي ندير؟ شوفوا شنو دار سام قبيله، دار هادشي. المهم بلا ما نجمع معكم الدار دابا حتى من بعد غادي نمشي ديريكتومون للكوزينه، ندير شي حاجه فيت في. لسام كيف قلت لكم نسخن له الماكله ديالو. اما انا راه كنت صورت لكم طريقه باش كنطيب الشامبينيون، سولوني عليه البنات، والطريقه الثانيه ديال ليمون اللي استعملت كنت صورتهم ديجا. غادي نخليهم لكم هنايا مور الفيديو، وغادي ندوز معكم لواحد الوصفه اللي زوينه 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 بزاف، كتغلظ الوجه بالنسبه للبنات اللي باغيين الوجه ديالهم ينور يتصفى ويتنقى وتغلظوا. سام صدعني بديك الجوج ديال ايموجي. المهم اللي بغات الوجه ديالها يتصفى ويتنور ويغلط، الوغ غادي نعطيك واحد الوصفه اللي غادي تبيضوا لك وتصفيه لك وتغلظوا لك وتعطيه الملاحه، مي خاصك تداوميها من شهر شهرين للفوق. المهم هذا ما كان، انا غادي ندوز معكم وانتم بقاو معايا في الفيديو. يلا. بالنسبه للبنات اللي كيسقسوني على الطريقه ديالي في الطهي ديال الشامبينيون، المهم الشامبينيون انا كناخذ هذا الماغو ولا البيض اللي كان عندكم، كنقطعو بحال هكا كيف كتشوفوا، كنغسلو كنقيوه وكنقطعو بحال هكا. كندير زيت البلديه، هي زيت الزيتون، زيت البلديه، وكندير فص ولا جوج فصات ديال الثومه على حسب القدر ديال الشامبينيون اللي حطيتو، وكندير مليحه ويبزار صافي البنات، وكنخليه يتقلى فيه حتى كيدبل وكيولي واعر والمذاق ديالو لا يقاوم البنات. ومني كندير هاد الطريقه هذه كنوجد داك اومليت ولا حيده الفلافل وديكشي المطيجه وهذا، يعني كنديرها ملي كندير شي ماكله خفيفه كيجي خطير فريمون كيجي خطير. البنات انا رجعت معكم. المهم غادي نوجد معكم طبق ديال الليمون هاد المره بواحد الطريقه اخرى ماشي بالماء، يعني ديك المره درت معكم ديك الطريقه الاولى اللي كديروا لها واحد لاصوص بحال لا سوب بالماء وهذا، ودابا غادي نجيكم بالطريقه العاديه التقليديه اللي كيديروها. المهم درت طنجره تسخن، نزيد لها شويه، سمحوا لي راه خديه التليفون باليد. المهم عندي ليمون هنايا كيف كتشوفوا، يعني كتنقيوهم وكتحطوهم في صلادي هذه كيكون فيها الماء بارد. من بعد ديك ليمون اللي كيبقاو لكم الفوق في السقف ديال الماء هادو كتلوحوهم، كتخليو غير ليمون اللي يهبطوا لتحت الماء صافي، ومن بعد كتصفيوها في هذه وصافي. وعندي هنايا 2 كيلو، ما حلوش نديرها كامله، المهم نشوف على حساب الطنجره ديالي. عندي هنايا البصله كبيره اولا نتوما ديروا 2 صغار مقطعه بحال هكا صغيورين. عندي هنايا المعدنوس مقطع بحال هكا. عندي شويه واحد طريف ديال الزبده، وعندي السيترون اللي غادي نعصرو. المهم دابا اول حاجه نحط الزبده ديالي بحال هيدا تذوب شويه، وغادي نزيد عليها الخليط ديال البصله والمعدنوس. دابا غادي نزيد عليها البصله والمعدنوس. المهم من بعد ما كنضيفهم كنخلطهم بحال هكا شويه، ومن بعد كطلع ريحه كتحمر. من بعد غادي نعصر عليهم الحامض او لا عصير الحامض. المهم مني عصرت عليه الحامض صافي. دابا راه فيه ديك لاصوص ديال الحامض والبصله غادي تطلق، غادي نزيد عليه ليمون، غادي نزيد عليه شويه د الليمون، وغادي نرجع معكم. المهم البنات انفو غادي تزيدوا عليه ليمون، غادي تسدوا عليها، غتسدوا عليها بحال هكا. دابا شويه غادي ترجعوا لعندها وتقلبوا ليمون، تردوا هذوك اللي لتحت تردوهم الفوق. ولا البنات مني كتقلبوهم، المهم كتردوا هذوك اللي كانوا لتحت الفوق واللي كانوا الفوق لتحت كيكونوا محلولين بحال هكا. هذوك اللي غيبقاو مسدودين ما يصلحوش الماكله. المهم كيف كتشوفوا دابا صافي. انا دابا غادي نصفيهم بهذه المعلقه ونديرهم هنا في صلاديه، ونخلي لاصوص ديالهم داك الساعه تذوب. يعني دابا لاصوص باقي ما ذابتش، حيت كنخليوه من دقيقه ل2 دقائق باش يجيوكم هكاك محلولين ومكمولين. هاد لاغوسيت هكا البنات 2 دقائق سي بون. هكا انا غادي نحيدهم هكا ونخلي داك الساعه البصله حتى تذوب. البنات هما ليمول ديالي كلهم محلولين، كلهم مزيانين. هذوك اللي غيبقاو مسدودين بحال هذه محلوله شويه، ولكن اللي غيبقاو سادين يعني حتى هذه محال، هذه غادي يتلاحوا يعني ما يصلحوش الماكله. ياك شفتوهم هما هادو محلولين هاك،
كيجيو بحال هكا دقيقه لجوج دقائق. ولاصوص ديالها نخليها هنايا حتى تجمع مع راساتها، يهبط البصله مزيان، وعاد داك الساعه نخويها من الفوق. صافي البنات لاصوص ديالي هي تجمعات، غادي نطفي عليها فوالا، وغادي نشدها ونخويها على ليمول بحال هكا، يعني ندير لهم ديك لاصوص ديالهم كامله فوالا. نورمالمون الا بغيتو نتوما ما عكستوش، يعني الا ما عكستوش كيف قلت لكم، بغيتو تصفيو البصله صفيوها، الا بغيتو تطحنوها يعني حتى تولي البصله تولي ما بايناش، يعني باش هكا تجي لكم ديك لاصوص بيضه سامبل ما فيها زعما حتى شي حاجه. صافي البنات لي مول ديالي هما موجودين، هما هادو. كنتمنى هاد الطريقه هادي تعجب لكم، اللي كتجي محلولين كاملين باينين كاملين وفيهم شويش ديال لاصوص كيف كتشوفوا هنايا لتحت. صافي هذا مكان. وهنايا البنات كي سميتو درت الزيت، يلا درتها طريه حيت الاخر فين كنقلي نورمالمون البطاطا فيه الزيت قديمه، خاصني نغسلها وهذا غادي يدي مني الوقت. غادي نقلي هنايا لي فريت اي سي بو، العشاء ديالي موجوده ولا الغدا ديالي صافي، والطبق ديالي راه موجود مول وفريت فوالا وكيجي غزال. المهم حقكم في الجنه البنات. انا رجعت معكم، ما تديوش على الاضاءه. المهم راني هنايا في البيرو، باقي ما مشيتش ندي ماكي ولا غيان دوتو. غادي نبارطاجي معكم لا غوسيت وغادي نحطها اكوتي حتى نمشي للحمام وغادي نديرها. المهم شنو غادي تدي بالنسبه لاغوسيت اللي قلت لكم ديال بالنسبه لاغوسيت اللي قلت لكم اللي كتغلظ الوجه وكتنور وكتصفيه، سوا ما كديرلوش ديك الغلظه الخايبه ولا شي حاجه، يعني كتنفخ شويه وكتصايب، يعني كتصايب لك الوجه وكتصفيه لك وكلشي، وكديريه للوجه والعنق بجوج بهم سي امبورطون. غادي تطلب منك ثلاثه ديال لي زانغريديو اللي غادي تطلب ثلاثه د المقادير، اللي هو دقيق الحمص غادي تدقوه نتوما، يا اما تحمروه شويه في الفران وتدقوه على يديكم وتغربلوه، يا اما غادي تمشيو عند العطار اللي كنتو في المغرب يدقوا لكم، اولا تمشيو فين كاين الغايو ديال بيو تلقاو تما الطحين ديال الروز، الطحين ديال الحمص، البواشيش اللي ما كيفهمش اللي ما كيقولوا الحمص هو البواشيش بالنسبه للبنات اللي معنا هنايا ساكنين في فرنسا. لا فارين دو بواشيش. غادي نحتاجو الحلبه بودره بحال هكا، بودره موجوده فين ما كانت، انا هذه كناخذها من هنا وكنخويها في هاد لي بواطات بحال هكا. ونحتاجو معلقه ديال الياغورت ناتور. الياغورت ناتور انا ما عنديش البنات، نكذب عليكم ديما ما كيتصادفش عندي. الو غادي ندير لا كريم فريش، ندير لا كريم فريش وانتوما ديروا الياغورت ناتور وصافي. وشنو كاين اخر؟ غادي نحتاجو ملعقه صغيره ملعقه صغيره ديال دقيق الحمص بحال هكا. البنات اللي عندهم الوجه جاف وهذا كتعرفوا دقيق الحمص كيرد الشعر زعما الله الوجه كيردو ناشف شويه. الوغ ضروري يا اما من بعد ما تساليو غديري شي زيت سيروم ديال الزيت ولا شي سيروم هكا فيه الزيت وهذه اللي كيترطب، اولا ترطبي الوجه ديالك من بعد لا غوسيت، ما تخليهاش بلا ما ترطبيها. واخا هو دانون ناتور يعني كيرطب مي كومين، يعني باش هكا كتكون عندك الترطيب لاقصى درجه. فوالا البنات لا غوسيت غادي تجيكم في هذا الشكل هذا، وغادي تابليكيوه على الوجه كله والعنق. المعلقه راه غادي تكفيكم من الوجه والعنق، الا بغيتو كثر غادي تزيدوا نفس المقادير اي سي بون. الريحه كيف كتعرفوا ريحه الطحين ديال الحمص والحلبه فوالا. ومن بعد البنات كدهنوه في المنطقه ديالكم اولا على وجهكم والعنق ديالكم لمده طويله. هو صراحه غادي تلقاي النتيجه ديال البياض وهذا من اول استعمال، ولكن بالنسبه للنتيجه انها تنفخ لك شويه الوجه وتصفيه لك بزاف من البقع السوداء اولا من باش توحد لك اللون وبزاف د الحاجات. خاصك تداوميها هكاك واحد الشهر اولا شهرين باش عاد تلقاي النتيجه. المهم راه غادي تلقاي النتيجه من 15 يوم الفوق، ولكن باش توصلي انها تمسحي ديك تردي اللون ديالك موحد راه صعيبه، غير خاص بنادم يداوم واحد الماسك. هي صعيبه شويه، حتى انا من النوع اللي ما كيداومش بزاف، ولكن صدقوني الا لقيت فيها شي حاجه كنداومها باش نشوف النتيجه. هذا مكان البنات. المهم راه ما غاديش نصايب معكم الماسك دابا كيف قلت لكم، غادي نمشي نغسل المكياج ديالي، نمشي نقضي نجيب الراديو ديالي الاول وغادي نرجع غادي نغطيه ونرجع وغادي نابليكيه. بغيت نبارطاجي معكم باسكو سولوني البنات وقلت لهم والله حتى نشارككم، وعاد غادي نشارككم بزاف لي غوسيت
سواء اللي كتهم الغلوظيه اولا اللي كتهم الضعفيه اولا اللي كتهم جمال المراه اون جينيرال. صافي هذا ما كان البنات. المهم بقى لي نقول لكم تهلاو لي فراسكم بزاف بزاف وكنبغيكم بزاف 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 وصافي. وما عليا الا نخليكم دابا حتى الغدا ان شاء الله مع فيديو جديده. وما تنساوش البنات بلا ما نوصيكم حطوا لي لايك، هذه ضروري حطوا لي لايك باش نعرف واش عجب لكم الفيديو، واش كتبغيو لي فيديو الاستفاده بحال هكا، سواء اللي متعلقين بولدي كيف شفتوا، سواء متعلقين بولدي، سواء متعلقين بيا، سواء متعلقين بشي حاجه دراجلي. المهم اي حاجه بغيتو نعرف انها تفيدكم اولا نعرف بلي توصل لكم فكره، اقترحوا عليا لتحت في لي كومونتير. راني كندير اي كومونتير بعين الاعتبار. ودايوغ هذا الكومونتير كان من هذه الوصفه هذه كانت من واحد البنت سميتها ايزا شي حاجه، ما بقيتش كنعقل على السميات. انا المشكله ديالي التسميات، هي اللي طلبت مني لا غوسيت ومن بعد كنعليها بزاف ديال لي جيم. الوغ انا راه كنلبي الطلب ديالكم ان شاء الله. يا ربي غير يعجبكم الفيديو. نيزيتي با تحطوا لي لايك وتابوناو في لاشين ديالي الا كنتو باقي ما تابونيتيوش. كيف كتشوفوا قربنا نديروا 100,000 ان شاء الله بالفضل الله وبالفضل ديالكم. كنتمنى يا ربي نديرها قبل لانيفرسير ديالي فريمون. زعما الا جاتني في المومون ديال لانيفرسير ديالي غادي يكون نهار كبير، منها انيفرسير ومنها حفله منها انيفرسير ومنها حفله ان شاء الله. هذا ما كان البنات وصافي. نقول لكم نشوفكم غدا ان شاء الله مع فيديو جديده. يلا هو السلام عليكم. عليكم السلام.